اسمي هيلين بيرهات من دير الزور من ضيعة محميدة. ضميت 2019 بالشهر الثاني. يعني كان قبل يعني داعش يعني كانت محتلة دير الزور، يعني مو بس دير الزور، كان محتلة يعني مناطق كتيرة. أما كداعش لما احتلت دير الزور يعني كان أهالي كتير يعني مثل مخنوقين. يعني داعش شوفتنا نجوم ندور يعني عن جد. كان يعني أهالي ما يقدروا يطلعوا برا، كان يعني عندهم هيك دينهم ما بعرف كيف، كانوا بيعذبوا الناس، كانوا لما يمسكوا مرة كانوا يقتلوها، كانوا إذا يشوفوا بنت مع ابن عمه كانوا يقتلوهم، يقولوا أنتوا يعني هيك ما يصير، حرام. أما يعني بالدين مو حرام، أما هيك داعش كانت تظلم كتير الناس. كانوا يقولوا لنا يسوون دورات بالجوامع، مثلا بروردة هي تدريب للأهالي لكل الناس، مثلا للنسوان لحال، النساء كان لحال يسووا لهم دورة والرجال لحال. كانوا يقولون للنساء إذا اجوا الكراد بيوم من الأيام اوعكم إنه تنضموا لعليهم. نحن يعني حبينا نعرف إيش فيهم الكراد، مين هدول، هل هدول كراد ومعاهم نساء وما بعرف عم يقاتلوا نسائهم، عم يقاتلونا، عم يقولوا نحن ما نقدر نطلع على الجبهات، عم نخاف من نسائهم، عم يقولوا نحن إذا طلعنا ومتنا على إيد مرة من وحدات حماية المرأة نحن راح ندخل النار، عم يقولوا ما ندخل الجنة إذا متنا على إيد نساء. بعدين أنا سألت قلت إن شاء الله يجوا هدول حتى أعرفهم كيف يحكوا، كيف هم عاداتهم، كان عندي فضول أعرف كيف هدول. بعدين قالوا لنا لا، إذا إجوا لا تصيروا معهم، هدول ياخذون النساء يقتلونهم، ياخذون كمان الرجال يقتلونهم. أنا ما صدقت. بعدين هيك آخر فترة بدير الزور صاروا ياخذوا من عمره 15 إلى 20، كانوا ياخذوهم غصب. أنا أخوي كان أكبر مني، عمره 17 سنة، أخذوه غصبا عنه أخذوه. وأخوي كان بعمر صغير، عمره 17 سنة، أخذوه صار يبكي، يعني قال ما بدي أروح معكم، أخذوه غصبا عنه وحطوه بالسجن. يعني مو بس أخوي، كتير ناس، يعني كتير أولاد راحت عند الدواعش وهلا ما بنعرف. أخوي راح أخذوه حطوه بالسجن ما بنعرف عنه شيء، هلا صار له 3 سنين. يعني كتير ناس عانت منهم، عذبوهم، قتلوا ناس، قطعوا رؤوس ناس. يعني كانوا يجون على أساس يعني بالدين الإسلام، يعني بالدين الإسلام ما في هيك العذاب، ما يصير إنه تعذب إنسان قدامك. بعدين أنا داعش صار شوي ينقص، صارت قوات سوريا الديمقراطية عم تتقدم شوي، كانت بالرقة، بعدين من الرقة تقدمت على دير الزور، بعدين دخلوا بدير الزور. احنا لما دخلوا بدير الزور صاروا يهربوا. والله هون الجو كثير حلو. ما انت كيف تشوفي؟ خاصة لما تكون شوي شمس والله تنزل. دخلوا الرفقات قوات سوريا الديمقراطية، أنا هيك شفتهم، قالوا في معانا نساء، صاروا يقولوا لنا ليش ما تنضموا. نحن كنا نقول لهم نحن عادات وتقاليد وأهلنا ما يسمحون ونحن بنخاف. بعدين هيك أنا شفت رفيقة، يعني أول مرة بحياتي بشوف يعني بنت يبجة. أنا قعدت معها قلت لها شو يعني أنتوا شو عم تسووا؟ قال نحن جايين نحن نحمي الوطن، نحن جايين فدائيين، يعني يجينا بس مشان نخلصكم من داعش. يعني نحن شفناكم عانيتوا كتير من هدول الدواعش، يجينا حتى نحرركم.
أما هيك أنا سألتها قلت لها كيف حياة اليبجة؟ قالت كتير منيحة وتعي وانضم وهي. أنا هيك فكرت فيها كتير بعد ما إنه دير الزور ضيعتنا تحررت. أنا قلت لأمي حتى أنضم، قلت لها بدي أصير مع هدول، أحس إنه هدول أحسن. قوات سوريا الديمقراطية حسيت إنه أحسن من داعش، يعني ما إنه صار لنا مثلا أسبوع متحررين، شفت كيف يعاملوا المجتمع، كانوا يجيبوا لهم أكل، يعني كانوا داعش يخلونا ناكل تراب والله العظيم، كانوا معيشين يعني بالآهات. بعدين لما هيك شفتهم كيف يعاملوا المدنية، أنا قلت لأمي راح أعطي قرار إني أنا راح أنضم، وخلي الناس تحكي عليه وتقول إنه هيلين وحدة ما إلها شرف وهي يعني راح توسخ سمعتنا. خلي يقولوا أنا ما يهمني الكلام، يهمني هو إنه حماية وطني، وإنه بحب حرر كمان. كل مرة عاشت إنه بظلم، عاشت يعني هيك بعذاب، يعني كان داعش كتير يعذبها، وضمن داعش يعني كان ذهنية الرجل كمان كانت هيك شوية على المرأة. كانوا يقولوا إنه المرأة لازم بس على طبخ، شغل البيت، جلي، شطف، هي بس على شغل البيت. أما هيك أنا لما شفت إنه اليبجة إنه عندهم غير، أنا قلت لا، أنا ما أقبل على المرأة إنه تضل تحت سلطة الرجل، إنه روحي وسوي وهيك على كيف الرجل. أنا بدي أطلع. أنا طلعت من المدرسة، رحت انضميت. لما إجا أبوي قال لي بنتي ارجعي، أنا بخاف عليكي من حكي العالم. أنا قلت له إذا أنت بتحبني بدك يعني ضل أروح وأجي لعندك، خليني بنجيب أختك كمان. أنا هيك فرحت، هيك يعني استغربت إنه أبوي يخليني بالحزب، والعالم كمان استغربت إنه أبوي خلاني أنا وأختي نضل بالحزب، وما إنه العالم صارت تحكي علينا. أما أبوي كان يدافع عنا، كان يقول بناتي ماشيات على طريق صح، ولو بيكم خير وشرف كان خليتوا بناتكم كمان بيروحوا، مو تحكوا على بناتي. أنا هيك صرت أفرح كتير لما أبوي هيك يرفع راسه، يمشي هيك يرفع راسه فينا كوننا بناته. بعدين أنا صرت كمان بقرأ كتب للقائد. أول ما انضميت 14 بالشهر، وكان تاني يوم 15 شباط يوم الأسود للقائد. كان يوم الأسود للقائد، شفت الرفقات أضربوا عن الطعام. أما أنا ما سألت مشان شو، أما أضربت كمان عن الطعام. ضربت عن الطعام، كانوا يسألوني يقولوا لي أنتي تعرفي مشان شو نحن عم نضرب عن الطعام؟ قلت لا ما بعرف، بس مثل ما تساووا أنتوا كمان أنا. قال تمام. بعد ما ضربت على الطعام تاني يوم أنا سألت الرفقات قلت لهم 15 شباط مشان شو أنتوا كنتوا مضربين عن الطعام؟ قال مشان القائد. القائد بهذا اليوم انأسر. بعدين صرت أقرأ عن القائد، صرت أشوف كتير شهداء عم يروحوا. صرت أكتر شيء بتأثر برفيقاتي. يعني أنا لما كنت بدرس بالمدرسة نشروا مقطع فيديو، نشروا رفيقة ماسكينة دواعش قاصين راسها. لما قاصين راسها من هون كانوا ماسكينه راسها هيك. أنا لما شفت الرفيقة هيك مساوين فيها أنا تأثرت كتير. لما جيت وهاي فتت باليبجة وهاي، قلت أنا راح شيل سلاحي وأمشي وراح دافع يعني عن كل مرة إنه مظلومة، وعن كل مرة إنه عم تعاني لهاليوم هذا من ظلم داعش، من ظلم الرجل كمان، من ذهنيته اللي متسلطة عليه. أنا هيك لما أنزل على المجتمع كمان، صح بنزل إجازات، أنا صح حرامية، لما أنزل مشان أحكي مع المجتمع كمجتمع دير الزور. بحب أناقش معهم، بحب إنه يخلوا بناتهم ينضموا، بحب إنه ياخذوا فكرة عن الحزب وعن بنات اليبجة، بحب إنه ياخذوا فكرة عنا منيحة،
مثلا هلا كتير ناس بدير الزور ما بيعرفوا إنه بنات اليبجة، بنات المجتمع ليش يروحوا على اليبجة. أما أنا هيك لما أنزل على البيت بروح على قرايبيني بجتمع معهم، أقولهم اليبجة هيك تساوي، هيك تعمل، انضمت مشان هيك. بحكي معهم، في بنات يقتنعوا يجوا، في بنات كانوا ما يقتنعوا بيخافوا. يعني في نسبة خوف كتير بدير الزور، إنه السبب إيش عادات وتقاليد. هي السبب اللي ما يخلي البنات ينضموا. وكلمتي أخيرة بحب أقول إنه أتمنى من كل بنت من المجتمع، إن كان من دير الزور أو من غير دير الزور، إنه تنضم على اليبجة وتشوف حياة اليبجة وما راح تتندم، لأنه حياة اليبجة أحسن من حياة المجتمع ب100 مرة. وهذا اللي حابة أقوله، وغيره ما بحكي شيء. بالنصر.